نيجي بعد كده لتالت كوماند عندي في الدي ام ال، الكوماند بتاع الديليت ده بيشتغل عندي على الريكورد ليفل. هو هنا مثلا طالب مني في موظف معين عندي استقال، فطالب مني ان انا اعمل ديليت للداتا بتاعته، فبيقول لي ديليت الامبلوي ومديني رقم الاس اس ام بتاعه، فهاجي هنا اكتب الكوماند بتاعي بالشكل ده. نفس مبدأ الابديت، لو انا قلت له delete from employee وسكت هيعمل delete للتيبل كله، لكن لو انا جيت قلت له where وحددت ريكورد معين هو اللي يعمل له delete هيعمل delete للريكورد ده بس. لو جيت هنا على تيبل الامبلوي هلاقي ان الريكورد ده اتعمل له delete ومبقاش موجود. تعالوا نتكلم على الفرق ما بين الديليت والترانكيت. كان في عندنا كوماند ترانكيت في الدي دي إلز وقلنا ان احنا هنتكلم عليه متأخر شوية. تعالوا نشوف ايه الفرق بين الديليت والترانكيت. الترانكيت بيبيهيف زي الديليت، بمعنى ايه؟ ان هو بيعمل ديليت للداتا بتاعت التيبل كلها. فانا لو بتكلم على ترانكيت ككوماند انا بكتبه ازاي؟ بقول له ترانكيت تيبل وبكتب اسم التيبل بتاعي. فلو جيت مثلا هنا قلت له ترانكيت تيبل كاستمر، تيبل الكاستمر ده الداتا بتاعته كلها مش هتبقى موجودة، بس هل التيبل نفسه هيتأثر او الستراكشر بتاعه هيتغير؟ لا، الداتا بتاعت التيبل بس هي اللي هتبقى ديليتد. طب ايه الفرق اللي عندي ما بين الترانكيت وما بين الديليت؟ الترانكيت بيديليت الداتا كلها بس بيكيب الستراكشر بتاع التيبل. الديليت بيديليت الداتا كلها وبرضه بيكيب الستراكشر بتاع التيبل. ده لو انا ما استخدمتش الوير كونديشن او الوير كلوز. لو انا ما حطيتش كونديشن في الوير هيديليت الداتا بتاعت التيبل كلها، لكن في الديليت اقدر احدد الوير كلوز عشان ريكورد معين هو ده بس اللي هعمل له ديليت. فانا بقول هنا ان I can include a where clause عشان اديليت داتا معينه. اللي هنا الترانكيت الداتا بتديليت unconditionally، يعني ما اقدرش احدد ريكوردز معينه. الترانكيت cannot be rolled back عشان كده هو بيتقال عليه انه DDL، لكن الديليت اقدر اعمل له roll back عشان كده هو DML. طب يعني ايه roll back؟ الداتا بتاعتي طول ما انا شغال، طول ما انا عامل كونكشن على الداتابيز عندي وبشتغل، انا شغال في الميموري اللي allocated ليا بس. التشينجز دي كلها مش بتحصل على الفيزيكال ميموري غير لما بعمل حاجه زي سيف اسمها commit كوماند. ده بيعمل ايه؟ بينقل التشينجز اللي انا عملتها كلها دي ويعمل لها ابلاي على الفيزيكال ميموري. طيب وات اف ان انا ما عملتش commit؟ بتفضل التشينجز دي لوكالي عندي انا بس، الريكوردز اللي انا شغال عليها بتبقى لوكد والناس التانية كلها تقدر تفيو بس لكن ما تقدرش تعمل اديت على الريكوردز دي. طيب الدي دي إلز بتبيهيف بشكل مختلف شويه، انها بتعمل اوتو كوميت، يعني whenever ان انا هرن اي دي دي ال كوماند الكوماند ده هيعمل كوميت اوتوماتيكلي. فعشان كده ما بقدرش اعمل رول باك زي undo. الرول باك دايما بيرجع لاخر كوميت بوينت، لاخر سيف بوينت انا عملتها. فلو انا هنا بقول ان انا رنيت ترانكيت هيبقى ده معناه ان انا اوتوماتيكلي عملت كوميت، فما اقدرش اعمل رول باك او ما اقدرش اعمل undo للستيتمنت اللي عملتها. however لو انا عملت delete انا اقدر اعمل رول باك لان ده DML فما عملش بالشكل الطبيعي او اوتوماتيكلي كوميت للستيتمنت دي. معنى ان هو عمل commit يبقى عمل دي allocation للphysical memory assigned to الداتا، يعني الداتا اللي كانت عندي stored في حتة معينة الphysical memory بتاعتها بقت free، اقدر استور عليها اي حاجة تانية جديدة طالما انا عملت commit. الديليت ما بيعملش commit فالphysical memory بتاعتي بتفضل assigned لحد commit تتعمل او roll back تحصل. ده كده الفرق ما بين الترانكيت والديليت وامتى استخدم ده وامتى استخدم ده.